دكتور ياسين بلحي مختص في امراض وجراحه الاذن الانف والحنجره. جيت اليوم باش نجاوبوا ونصحوا بعض الاعتقادات الشائعه اللي بعثوهم لنا. سؤال مهم جدا. البحه او لا ديسفوني تقدر تكون عند ناس وين قاسهم بركا ان تي فيروس، دونك نديروا لاغانجيت، التهاب في الاحبال الصوتيه على بها تجينا هذيك البحه، ولا تقدر تكون حبه دي تومور كي بوف اتر بينين ولا ميم مالين. دونك هذاك الحاجه اللي حنا نخافوا منها كي يجي عندنا مرض عنده بحه مزمنه، كي البحه هذيك تكون فاتت شهرين 3 شهور 6 اشهر، خاصه عند الاشخاص اللي تكيف دونك لي غرو فيمور. هنا نخافوا من لي كونسير دو لارynx. دونك الرساله تاعي لكامل المدخنين، ديروا في بالكم باللي ما كاش فقط السرطان تاع لي بومون، كاين اوسي لو كونسير دو لارynx كي تري امبورطون اللي لازم تردوا بالكم منه. في لا سوسيتي تاعنا بزاف ناس تشتكي مش خير، خاصة جينيرالمون سي لي كونجوان، دونك الزوج ولا الزوجة اللي تجي تقول لك راجلي ولا مرتي راهي تشخر بزاف. المشكل حنا عندنا كاخصائيين هو انه نلقاو المشكل تاع الشخير هذاك ولكن ماشي هذاك هو لو فغي بروبليم. المشكل كي يولي فيه ضيق في التنفس، وين الواحد يولي يفطن في الليل وما يقدرش يرقد، وتسبب له مشاكل كثيرة، ماشي فقط على النوم تاعو، مي يولي حتى يكون ايريتي، يولي يكون منرفي، ما يرقدش، العيا لا فاتيغ كي تو سا. دونك هنايا وين نقدروا نخمو الى حلول، اما بالميديكامون ولا حلول جراحيه. الالتهاب المزمن تاع اللوزتين لي زاميغدال الكترونيك ولا لي زونجين ريبيتيسيون يجوا عند الطفل الصغير، لكن ماشي تمتم نقولوا باللي هاد اللوزتين لازم نحيوهم. دائما نخليو اون بيريود تاع اون اني 2 ans دوبسيرفاسيون وين لازم نشوفوا الطفل هذا كيفاش راح يتجاوب بالادويه اللي تنقص الالتهابات. لازم تكون في علاقه ثقه بين الطبيب والاولياء، باش ماشي كل خطره يبدلوا الطبيب ويقولوا هذاك الطبيب قالنا نحيو لوزتين، واحد اخر قالنا ما تنحيوش لوزتين. دونك لازم تخليو الوقت للطبيب تاع الطفل تاعكم يتابع الحاله تاع الاطفال باش يشوف وقتاش يلزم ينحي هذوك اللوزتين. جينيرالمون نقولوا ابارتيغ دو سن 4 سنين نقدروا نحيوهم، مي اذا كانوا هذوك اللوزتين كبار بزاف وما يخليوش الطفل يرقد ويقطع فيه النفس، نقدروا نحيوهم من قبل. عند الطفل الصغير جينيرالمون سي اون تاش فاسكولار، معناتها العروق تاعنا هنايا في الانف راح يكونوا خيف خاجل في معظم الاحيان، لكن فيه بعض الاسباب الاخرى اللي تقدر تكون بالك عنده حبه في الفم الداخل اللي هي اللي يدير له هذا النزيف تاع الدم. دونك توجور يفو الواحد يجوز عند لواغيل ونديروا له حنا فحص بالمنظار وندخلوا داخل الانف ومن وراء الانف ونشوفوا واش كاين داخل الانف. عند الناس الكبار في معظم الاحيان راح تكون دي بروبليم دو بيك دو تونسيون، يطرقوا العروق داخل الانف على جال هذيك لا بريسيون زايده. المشكل تاع الحساسيه راح يقدر يكون في القنوات التنفسيه العليا كما يقدر يكون في القصبات الهوائيه. اذا الاعراض يكونوا اكثر في الانف ولا في الحنجره لازم يتبع عند انواغيل بيان سور، مي سينو اذا هذيك الحساسيه دير اون تو تري امبورطون دونك على بزاف بالك مام دي زازم الرجيك، هنايا الواحد لازم يتبع عند ان بنومولوج. الحساسيه هي قلنا عوامل خارجيه اللي راح تاثر على لا ميوكوز تاعنا او نيفو دو رينوفارينكس، دونك لا ميوكوز تاع الانف تاعنا وكامل الحنجره ولا حتى الاذنين. اما لو روم هو التهاب تاع كامل القنوات التنفسيه اللي راح يكون جينيرالمون دو ا دي فيروس ولا دي سور انفيكسيون بكتيريان، دونك فيروس كيما لي كورونا فيروس. الواحد اللي يهمل الحساسيه تاعو تقدر تسبب له انسدادات كبيره في الانف تاعو، تقدر هذاك المشكل يروح حتى الى الجيوب الانفيه تاعنا اللي هما عباره عن دي شامبر انكسي لافاس تاعنا، وتسبب في التهابات تاع الجيوب وهي اللي نقولوا لها دي سينوزيت. راح نحسوا وجهنا ثقيل، وحتى الواحد كي طابس ولا كيصلي ولا حتى في هكذا تكون في حياه اليوميه نحسوا دائما وجهنا ثقيل ونحسوا الام فوق العينين ولا من وراء العينين ولا حتى هنا في السينوس ماكسيلار تاعنا. تقدر تكون دي سينوزيت كرونيك، دونك تقدر تكون فيه التهاب مزمن في الجيوب الانفيه، ولا يقدر يكون فيه التهاب حاد، واحد يدير اون سينوزيت خطره في حياته ولا 2 خطرات. دونك في معظم الاحيان العلاج تاع لا سينوزيت راح يكون مثل علاج الحساسيه تاع الانف، لكن في بعض الاحيان اذا الدواء ما فادش راح نقدروا نديروا عمليات جراحيه بالمنظار ونحيو هذوك العوائق، واذا كانوا دي بوليب نحيوهم، اذا كان التهاب راح نفتحوا في القنوات من الداخل باش نخليو الانف يتنفس ويخلي الافرازات يخرجوا باحسن طريقه. سؤال يطرحه بزاف المرضى، لونجين هو التهاب تاع اللوزتين.
دونك الالتهاب تاع لي زاميغدال. فارنجيت هو التهاب تاع لو فارنكس، لكن لي زاميغدال جايين داخل لو فارنكس. كي نقولوا انونجين جينيرالمون نحكيو على التهاب اللوزتين فقط، لكن كي نقولوا اون فارنجيت يكون فيه التهاب تاع كامل اللحمه اللي داخل لو فارنكس تاعنا. دونك لو فارنكس تاعنا يروح حتى لاسفل الحنجره، دونك توت انفلاماسيون اي التهاب في هذيك البلاصه راح نقولوا لها اون فارنجيت. بكل بساطه اونجين هي التهاب اللوزتين، واللوزتين هما لي زاميغدال. دونك ما تقدرش تروح عند طبيب تقول له عندي لي زاميغدال، لازم تقول له عندي التهاب في لي زاميغدال ولا عندي اونجين، باسكو كامل عندنا لي زاميغدال مي شنو ماشي كامل رانا دايرين اونجين. الوغ لي زونتيبيوتيك دونك المضادات الحيويه ما لازمش نستعملوهم بطريقه اوتوماتيكيه، على خاطرش ماشي كل الالتهابات تاع اللوزتين ولا حتى الحنجره راح يكون بكتيريا اللي تسبب هذوك الالتهابات، يقدروا يكونوا فيروسات. الفيروسات ما يلزمش نداويوها بلي زونتيبيوتيك. جينيرالمون الناس اللي عندها مشكل في الغده الدرقيه الجلاند ثيرويد، سوا دي نودول دي كيست ولا ان غواتخ، تبع عند طبيب الغدد، ولكن لواريل يدخل الدور تاعو كي تكون فيه اون انديكاسيون شيروجيكال. دونك مقبلات كي عرفت بالاختصاص تاعنا قلنا فيه ثاني جراحه العنق والوجه. دونك حنا جينيرالمون يبعث لنا طبيب الغدد هاد الناس اللي لازم تكون عندهم عمليه جراحيه، وحنا وين اون انترفيون.